كنت نوري فيها فيديو عيطتي صح. واه واه، ما غلطت صح. oui، انا ما غاديش نحكم على هذه القضية حتى اتلقى اخبار موثوق منها. OK، يلا هاكو شوفوا لي هاد la vidéo، نتوما حكموا لي. انا نحيت، بغاو يقتلوهم. هذه partenaire تاع ولد ورده وقيله، هذه partenaire تاع ولدها تاع شوفير. قالت لك باللي خرج من الدار رايح باش يلعب ال ballon في السطاد تاع ديلمونت. كي دخل باش يلعب في السطاد قال لك واحد الشاشره تبلاوه، تقول له oui ورده، واش ورده؟ حنا عندنا هاد العقلية تاع ورده اختك سليمه، تاني انا خوتي يقولوها لهم. عندنا هاد العقلية بكري، انا ماشي دروك اللي يقولها يتنشر عندي في العالميه، d'accord؟ تصويرتها نحطها لها في العالمية ويعود التشهير دارنا ماشي ليا انا. قال لك راح يلعب البالون. غادي نحط لكم وانتم خليكم واسع النظر والتفكير. شوفي ال live، شوفي. OK، نخليكم واسع النظر والتفكير. OK، donc هو راح يدير sport مع 17 هكا، راح يدير يلعب البوله، راح بشنقله rose وكابا تاع la tenue تاعه مع الصباط تاع البوله. OK، قال لك كي جا نازل الزول يبان normal. hop، قال لك كي كان يلعب في السطاد قال لك جاو قعد يقول oui ورده، واش ورده؟ قال لك ضرب الاولى ignorيتهم، قال لك داروها لي deux trois reprises ignorيتهم، قال لك الثالثة ما ignorيتهمش. قال لك قلت له مالك خويا، راك تبلا فيا، راك تجبد فيا، شكاين؟ قال لك تحاموا فيا، طاروا عليا. قال لك ما خلاو له اخته، ما خلاو له امه، ما خلاو. mais ما راكمش راضيين بورده، روحوا لورده ولدها زعما. علاه ما فهمتش انايا، هو النهار اللي عايرتها وعايرت ولادها attaquيتوني انا، ما فهمتكمش نتوما الشعب الخبد لبد، حاشا الناس الطيبه. انا من attaquيتها وعايرتها ما بغيتوش وقفتوا معاها، ورده les hommes، ورده عندها رجال ومنا ودركا زعما ما فهمتش. l'essentiel راني جاية نحكي، انا من جاية ندخل في حاجة اخرى نفسر لكم غير القضية. هو خرج دا شوفير عندهم partenaire يسوقها راجل، هذاك الراجل يدي اخته تقرا ويدي وائل يدير sport ويدي ورده دير لي ال marché. قال لك ما تخرجش من l'auto تاعها صح. قال لك بلي داه حطها في ال sport، كي حطها في ال sport حطها عنده التليفون تاعه. قال لك والسيد راح، قال لك باللي قعد مقاريه تماك وهو تخلص طاد. قال لك قعدوا يطيحوا له ويقول له ورده ورده ورده. قال لك تبلاوه، كي تبلاوه لا جا قال له اخويا اخويا على الشيطان شاك باغي انا. قال له ورده ما انا، قال له شكاين تبلا فيا؟ قال لك تحاموا فيه. كي تحاموا فيه قال لك défenda على روحها. قال لك ضاربينه بحديدة عند ال lombaire وضاربينه مقبشينه من رقبته، بغاو يقولوا له سنسله تاع ذهب دايرها. انا ما فهمت زعما. وقال لك باللي l'auto تاعه دقدقوها له، يعني بهذيك الحديدة اللي قلت لكم انا حديده زعما بهذيك الحديده. ها هو هرسوا ال vitre، نعالتها هي مقيوسه لداخل. يعني مع الشوفير والتليفون عند الشوفير. كي طاحوا عليهم ما على باليش انا، هكا قالوا لي كي طاحوا عليهم. قال لك c'est pas comme ça. روحي طلعي، روحي طلعي احكيها لي، احكيها لي. انا ما نعرف حتى واحد، انا كنت نعايرها ورده ما خليت فيها ما بقيت. نتوما كاع الشكامين تاع ورده كاع تلفقوا لها، كاع تضربوا لها كابا. انا وخاطيها، ما نهضر معاها لا privé، ما عندي مع الراسه تاع والديها علاقة. Coucou ma chérie صوفيا. حقروه كي حقروه حقارين، حنا شعب حقار حاشا الناس الطيبه، حقارين. كل يوم ترستوا الورده وتعيطوا لها ب les appels masqués. شرينا اريني تالي على بتاع طلابين كيما انا طالبه لكم طلعوا عندي، حاشا الناس الراقية طلابين. ندير محتوى، ندير فيديو واحد تاع المعاونه طيحوا عليا كاع في التليفونات. فقط. صحاب فرنسا راهم يطلبوا، اللي تطلب باه تهود cercueil، اللي تطلب باه تدفن ميت، اللي تطلب باه دير les couches، اللي تطلب باه تشري شا عياده، كاع تطلبوا. يعيطوا لها ب les appels masqués: شري لنا araignée التالي راه لبسها وائل، شري لنا التريكو التالي راه لبسها وائل. انا je m'en fous، l'essentiel اللي يبغي يطلب يروح يطلب. ورده عاونينا، normal ورده كاش enveloppe عاونينا ضياف ربي، فيها والو. كيما انا جاني البارح واحد هنا طلب عليا في داري، وراه تليفون، جا واحد طلب عليا هنا عند باب داري، قال لي مدام باغيك تعاونيني ب 100 اورو. قلت له الاولى التالية تاعك تجي عندي تطلب عليا في داري. طلابين في فرنسا وتطلبوا، تطلب عليا عند باب داري. On s'en fout. L'essentiel. قسما بالله طبطب عليا باب داري، قال لي حلي عليا دراع درا الدار. قلت له ما نحلش عليك مسيو، وين نعرفك؟ باغي نهضر معاك 2 minutes. قلت له برا تهضر معايا، روح برا راني جايه. حليت له الطاقه، هضرت معاه من الطاقه، اعطيني 100 اورو باغي نعاود ال passeport تاعي. Trouves ça normal؟ طلاب جاي عندها مرا وحدانية مع بناتها، ها c'est très grave. Madame نعرفك بلي تعاوني الناس، وكل خطره نفوت منا زعما باغي يخلعني. انا كاع ما نخلعش. قلت لها الاولى التالية تاعك روح déposer plainte. عطيتهم la photo تاع السيد. قلت لها الاولى التالية تاعك مسيو تجي نقبضك منا الدور نخرع عليك. كاين التليفون وكاين ال live. Audacieux طلالبه، طلابين وغيارين.